مرحبا بكم اخواتاتي في قناة نونا فاشن. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وباحسن حال. خواتاتي اليوم جبت لكم موديلات قنادر الخياطة، قنادر صيف تحتاجوهم اخواتاتي للخياطة. موديلات بزاف هايلين و simple وانيقين، نتمنى ينالوا اعجابكم. تزعوا عليهم موديل خواتاتي، خياطة عصرية تناسب اذواقكم. موديلات هايلين خواتاتي، نتمنى ينالوا اعجابكم. تحتاجوهم للخياطة. شوفوا هذا الموديل، هذا وشحال باهي، لونه تصميمه روعة. ركزوا عليه الموديل. هذا الموديل ثاني باهي، تصاميم عصرية تناسب أذواقكم خواتاتي. هذا موديل خرج جديد، même هذا الموديل simple تاع دار باهي، قماشو لونه روعة، تصميمه روعة خواتاتي، تحفة هذا الموديل. نتمنى ينال اعجابكم. même هذا الموديل باهي ثاني simple، موديلات خواتاتي simple بزاف هايلين، نتمنى ينالوا اعجابكم. شوفوا هذا الموديل شحال باهي ثاني، موديلات هايلة و simple. نتمنى تشاهدوا الفيديو للاخير ويعجبكم هذا الموديلات. وإذا أعجبكم الفيديو اعملوا إعجاب واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. نتمنى لكم فرجة ممتعة، وإن شاء الله نجيب لكم موديلات أخرين تاع صيف، تاع قنادر الدار. إلى اللقاء وإلى فيديو آخر إن شاء الله.